شخصيته، حضوره، اداؤه، عطاؤه، جوده فنيه، بدنيا، اللي تحب انت تقول في محله. اذا برشلونة فكرت فيه، بمجرد اني تفكر فيه بدون مبالغه. نفس الشيء قلته على المنتخب التونسي، انه في بعض اللاعبين سوقوا انفسهم بشكل ممتاز. هذا الانتصار العمل فيه نتيجة رياضيه، ولكن الاهم انك سوقت اللاعب المغربي وتطلع بال level الاحتراف. ما عندكش حل ثاني. المستوى المحلي حتى في المغرب ما يوصلش لمنتخب يوصل اللي وصل له. يعني باش يكون واضحين، العمل احنا في تونس عاملين فيه مشوار جيد، الاستقطاب من برا، اللاعبين المكونين في مستوى عالي، ولكن اليوم تحكي على بايرن وتحكي على PSG وتحكي على لاعبين في تشيلسي، ولاعبين فاعلين، مش لاعبين موجودين في التشكيلة او لا، لاعب يلعب كل اسبوع في ال level العالي. اشرف حكيمي بوجود مبابي ونيمار ميسي. وميسي، وهو مؤثر على النتيجه، هو يصنع او يسجل. يعني انا باعجابي بهذا اللاعب غير عادي، يعني بقدرته اليوم انه يلعب المباراة اللي يلعبها بدنيا، لا تفهم ايش معناها لاعب وصل لي level عالي جدا جدا. ولذا دروس كبيرة من كاس العالم، ونحن ركزنا اكثر على المغرب لانه بصراحة هذا محورنا، هذا المحور اللي يهمنا وفرضت بشكل نفسها كبير. المغرب فرضت حتى نفسها نركز على عليها. الكل حتى على محللين كاس العالم فرضت نفسها، مدربا واداره ولاعبين. صراحة تحية ونرفع لهم القبعة مرة اخرى. تحية للمنتخب المغربي مرة أخرى على هذا المردود وعلى هذا المستوى. يلا حسني نسمعوك. لما هو قادم، القطيعه، ال rupture هذه اللي صارت، انه ما عادش احنا عرب وافارقه نشارك من اجل المشاركه، نعملوا quart، نعملوا demi. المغرب سباق في هذه النقطة بعد ما كان ماجد، انت تعرف، سباق عام 70 أول نقطة تعادل، 86 أول huitième de finale، 2022 الحاجز. من خلال الانضباط، من خلال المعسكرات، من خلال بأنه ما تحقق شيء إيجابي، ولكن القادم هو الانضباط، هو إثبات هذه الأسماء على مستوى الأندية، مسألة الصفقات القريبة وانتقال هذه الأسماء المؤثرة لكبرى الأندية العالمية، وما نتمناه قريبا في ظل الحديث عن ترتيب المغرب اختيار اسم أو اسمين في التشكيلة النموذجية للمونديال. كان المغرب طلعت لنا ال barre بالنسبة للمنتخبات العربيه، زوبه طلعنا ال barre في التحليل الليله. عادل ربي يهديك، عملت لنا مفاجاه، ها؟ انت طلعت لنا ال barre في الحطه بصراحه. اليوم حتى استثنائية واشاد يعني زبير بها من قبل. خاصة باش يبين لك اللي هو استثنائي، مش لابس كيفنا زاد، حب يقعد ديما لا، انا ضيف. لا، toujours في l'exception. ديما ديما. لا. في. لا عاد. احنا باش نبداو باللحظة في علاقة بهذا. نتحدث اولا وبالتاكيد على حفل الاختتام، نهاية كأس العالم بعد شهر من الإثارة والتشويق. مهدي الحفصي.